السلام عليكم. أهلا عمي أبو جودة. شلونكم يا رجال؟ أهلا عمي أبو جودة. أبو ظافر هون؟ إيه هون، تفضل شرف. يا الله. شلون أبو ظافر الغالي؟ أهلين أبو جودة، خير يا طير. هذا يا سيدي تذكر المرة الماضية وقت جيت لعندك قلت لك الكومندان عازمك لعنده على المكتب على فنجان قهوة وما رحت؟ ايه بتذكر. هلا كمان عازمك على فنجان قهوة مشان تروح لعنده على المكتب. خير شو بده؟ والله ما بعرف. ايه سيدي هالمرة بنروح لنعرف شو بده. خير ان شاء الله. أبو جودة بدي سلام بس لا تزعل. ها شو لك؟ معقول انا ازعل منك؟ انت ما بتشبع عملة. الله عليك يا ابو ظافر، شو دماتك خفاف. شغلتين ما بينشبع منهم يا ابو ظافر، النسوان والعملة. إيه والله معك حق. سبحان الله البني ادم ما في شيء بيعبي عينه، مع انه الكفن ما له جيوب. ايه نعم صدقت يا ابو ظافر. شرف. الكفن ما له جيوب. على سيرة الكفن لا تنسى تروح لعند الكومندان. السلام عليكم. عليكم السلام.